ابن عمك لزعلك شرح عليه، يقنعك بالحق ولا تقنعه، انشده وشجاه ولا ويش فيه، انشده ولا تقاطعه اسمعه، حتى لو ان المخطي ما عليه مشها ما دامها تمشي معه، كانك المخطي وهو رايه وجيه، اصمت ولو يوجعك لا توجعه، كان قصر وانت عادك ترتجيه، لا تقصر فيه لا جاك انفعه، ساسه الطيب على الطيب حديه، ياصلك حتى لو انك تقطعه، من بلاك الله بابن عم سفيه، روح فاسناعك وخله فاسنعه، صد من وجهه علشان الوجيه، من ضياق الجهل الى عقل السعه.